خدمات وعروض أسطورية مخيفة خنفشارية رهيبة من شركة آسياسيل للإنترنت والمكالمات والرسائل، راح تفيدكم هواي بكل تأكيد. السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ عساكم بالف خير. ستوفي ومقطع جديد. اليوم جبت لكم عروض أسطورية مخيفة خنفشارية رهيبة من شركة آسياسيل للإنترنت والمكالمات والرسائل، أنا متأكد راح تفيدكم هواية بشكل مو طبيعي. سعة 300 ميجا بايت ب 1250 دينار مع فايبر واتساب مجانا. اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لان هو هناك كاتب لنا 300 ميجا بايت. من شفنا كلمة ميجا بايت معناته ان هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 3 ميجا بايت تعتبر كمية كلش قليلة. ليش؟ لان هاي الباقة تعتبر يومية، فاذا شاهدتوا فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب او ستوريات انستغرام لمدة يوم تقريبا، اكيد راح تخلص باقة 300 ميجا بايت بسرعة. وايضا اذا نجي لهذا العرض يا شباب، راح نشوف انه كاتب لك مع فايبر واتساب مجانا. معنى هالكلام ان المراسلات المباشرة بداخل التطبيق الواتساب والفيسبوك والفايبر راح تكون مجانية وما راح تاخذ اي شيء من سعة 3 ميجا بايت. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *299#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 اللي هي باقات سرعة free social، بعدين نضغط ارسال، هنا راح تطلع لنا القائمة، نختار رقم 3 يومية، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 1 باقة 300 ميجا بايت، بعدين نضغط ارسال، هنا راح نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح تفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي يوم. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب الباقات اليومية. سعة 600 ميجا بايت ب 2000 دينار مع فايبر واتساب مجانا. اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لان هو هناك كاتب لنا 600 ميجا بايت. من شفنا كلمة ميجا بايت معناته ان هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 600 ميجا بايت تعتبر كمية كلش قليلة. ليش؟ لان هالباقة تعتبر يومية، فاذا شاهدت فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب او ستوريات انستغرام لمدة يوم تقريبا، اكيد راح تخلص باقة ال 600 ميجا بايت بسرعة. وايضا اذا نجي لهذا العرض يا شباب، راح نشوف انه كاتب لك مع فايبر واتساب مجانا. معنى هالكلام ان المراسلات المباشرة بداخل التطبيقين الفايبر والواتساب راح تكون مجانية وما راح تاخذ اي شيء من سعة 600 ميجا بايت. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *299#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 اللي هي باقات السرعة free social، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نختار رقم 3 يومية، بعدين نضغط ارسال، نختار رقم 2 باقة 600 ميجا بايت، بعدين نضغط ارسال، راح نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح تفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي يوم. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب الباقات اليومية. سعة 3 جيجا بايت ب 5000 دينار مع واتساب فيسبوك فايبر مجانا. اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب، راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لان هو هناك كاتب لنا 3 جيجا بايت. من شفنا كلمة جيجا بايت معناته ان هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 3 جيجا بايت تعتبر كمية كلش قليلة. ليش؟ لان هالباقة تعتبر اسبوعية، فاذا شاهدتوا فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب او ستوريات انستغرام لمدة شهر تقريبا، اكيد راح تخلص الباقة 3 جيجا بايت بسرعة. وايضا اذا نجي لهذا العرض يا شباب، راح نشوف انه كاتب لك مع واتساب فيسبوك فايبر مجانا. معنى هالكلام ان المراسلات المباشرة بداخل هالثلاث تطبيقات الواتساب والفيسبوك والفايبر راح تكون مجانية وما راح تاخذ اي شيء من سعة 3 جيجا بايت. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *299#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 اللي هي باقات السرعة free social، هنا راح تطلع لنا القائمة، نختار رقم 2 اسبوعية، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 1 باقة 3 جيجا بايت، بعدين نضغط ارسال، هنا راح نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح تفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب الباقات الاسبوعية. سعة 5 جيجا بايت ب 7000 دينار مع واتساب فيسبوك فايبر مجانا. إذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب، راح نشوف إنه عرض خاص بالإنترنت. شلون عرفنا إنه خاص بالإنترنت؟ لأن هو هناك كاتب لنا 5 جيجا بايت. من شفنا كلمة جيجا بايت معناته إنه هذا العرض خاص بالإنترنت. طبعا 5 جيجا بايت تعتبر كمية كلش قليلة. ليش؟ لأن هاي الباقة تعتبر أسبوعية، فإذا شاهدتوا فيديوهات يوتيوب أو ستوريات سناب أو ستوريات انستغرام لمدة شهر تقريبا، أكيد راح تخلص باقة ال 5 جيجا بايت بسرعة. وأيضا إذا نجي لهذا العرض يا شباب، راح نشوف إنه كاتب لك مع واتساب فيسبوك فايبر مجانا. معنى الكلام ان المراسلات المباشرة بداخل ثلاث تطبيقات الواتساب والفيسبوك والفايبر راح تكون مجانية وما راح تاخذ اي شيء من سعة ال 5 جيجا بايت. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *299#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 اللي هي باقات السرعة free social، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نختار رقم 2 اسبوعية، بعدين نضغط ارسال، نختار رقم 2 باقة 5 جيجا بايت، بعدين نضغط ارسال، هنا راح نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح يتفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب الباقات الاسبوعية. I know. Time. Why you never said you felt that way? And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I.